3 points certes مهمه، عطاتنا une grande bouffée d'oxygène، surtout لجمهورنا اللي vraiment vraiment un grand public، عارف ظروف الفريق وكي nous pousse jusqu'au bout. غادي نكون جد صريح، بحكم الانتماء لمدينة وجده، بحكم الحب لهذا الجمهور هذا العريض، je vais être clair، هاد la saison رفع المنع نتقاتلوا مع les autres équipes، ما كانش رفع المنع صعب صعب، on vit كنعيشوا ظروف جد صعبه. الدراري font beaucoup d'efforts. نكون اوضح، بحكم القرب الرئيس الفريق، يمكن ça circule beaucoup de rumeurs، mais انا قريب le monsieur، c'est monsieur اللي كيدير beaucoup d'efforts في les coulisses. نقول كون ماشي هو ما يكونش عندنا هذا l'espoir هذا اللي كنعيشوا به. الناس ديال اللجنة المؤقتة واحد بواحد ils font beaucoup d'efforts، mais نتمنى من ناس اخرين يزيدوا يعاونوهم، comme ça هذا الفريق ديالنا ما نبقاوش مكرفسين هكذا. ما قلت بحكم الانتماء، حنا كنعيشوا une pression énorme، une pression اللي كنخلصوها كاش بصحتنا، في la vie privée ديالنا. mais كون ما كانش هذا ال public، كون ما كناش ولاد وجده، croyez-moi ما كناش نقدروا نزيدوا في، ما نقدروش نزيدوا في هذا le projet اللي vraiment الا ما تقاداتش، الى ربي سبحانه وتعالى ما كرمش السي محمد هوار والناس اللي معاه باش يفكوا المنع، غادي تكون صعبة جدا. je préfère نكون واضح و clair على انني نبيع الوهم للجمهور ديالنا، نوعدهم on fera tout، mais on reste des êtres humains. راه كنعيشوا ظروف جد قاسيه، لا حنا لا اللعابه اللي معانا في le quotidien. وصلنا الاوضاع اللي ما غاديش نمشي في les détails، mais حتى في la vie privée ديالنا ولات جد صعبه. نتمنى من ربي يفرجها من عنده، املنا في الله كبير. سي محمد هواري personnellement il me côtoie au quotidien، épaule à épaule، كيعطينا le soutien. نتمناو تفرج من عنده. كتبقى la première mi-temps tactiquement on était mieux، mais غادي نرجع نكون plus pragmatique. les jeunes اللي معانا، ما نهضرش على نادر، ما نهضرش على عماد سربوت، ما نهضرش على قصباوي، ما نهضرش على فيلالي، وما نهضرش على بحاتي، هادو اللي عندهم شوية د l'expérience. les autres كانوا في les espoirs العام اللي فات يجو، يعني صعيب علينا نحملوهم هذه المسؤوليه. حرام انني نعطي الماشيش هذه المسؤولية ديال الفريق. كون كان فريق اخر ما عندوش une histoire، oui، mais فريق المولوديه اول فريق يحرز على كاس العرش، فريق المدينه، الفريق الاول ديال المدينه. حرام انني لهاد les jeunes، حرام علينا نعطيوهم هاد المسؤولية هذه اللي vraiment راه كبيرة عليهم، كبيرة عليهم، c'est énorme. sinon نرجع واش الواقع، non، on vit un espoir اللي عطية السي محمد. علاش؟ لحقاش كنقول les montants اللي تخلصوا و les dossiers اللي تخلصوا، je pense ان le monsieur عنده la bonne foi، عنده النية الصادقة انه يرفع المنع. ملي كنقول انا الا ما قدروش الله ورفع المنع، نقولها كما نقولوا très correct، مولوديه وجده لن تستطيع مسايره بطوله القسم الوطني الثاني.